احنا اجمل والله لواعيب، وان شاء الله الله يوفقنا بالمنتخب. ها. احنا على كل احنا اصرار وعزيمة نحقق لقب البطولة. كلنا احنا خسارة ومدينة. اصرار ومدينة، يعني تعال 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 تعال. اصرار وعزيمة، يلا ترتبك عليك. كلنا احنا اعصار. اصرار. اصرار والمدينة مدينة. يلا كل احنا اصرار وعزيمة، راح تمشي راح تمشي. كل احنا حصان. يلا كل احنا حصان وحصيره. لا شنو حصان؟ كل احنا حصان وعصيره. كل احنا حصان وحصيره، شنو السالفة؟ عيد عيد. كل احنا حصان وعصيره. لا كافي السالفة. والله كل احنا حصان وعصيره. كل احنا حصان وعصيره. على تحقيق لقب البطولة. على تحقيق لعب البطولة. لعب البطولة. يلا كل احنا حصان وعصيره. كل احنا حصان ومدينة. سودانتنا انت سودانتنا. اي تو انا اقول لك يا. يلا كل احنا حصان وعصيره على تحقيق لعب البطولة. كل احنا حصان وحصيره على تحقيق البطولة. كل احنا حصان وعصيره على تحقيق لقب اللعوبة. كل احنا حصان ومدينة. كافي كافي انت ما قاعد تقول عاد. كل احنا حصان وعصيره على تحقيق لعب البطولة. كل احنا حصان وعصيره على تحقيق البطولة ان شاء الله. ايوه خلاص. راح العيد. يلا يلا عيد عيد عيد. كل احنا حصان وعصيره على تحقيق لعب البطولة. كل احنا حصان وحصيره على تحقيق هدف البطولة. عطب البطولة. هدف البطولة. اي صح. يلا كل احنا حصان وعصيره. كل احنا حصان وحصيره. وعلى تحقيق البطولة الكبيرة ان شاء الله. الجسيمة. الجسيمة. الجسيمة ان شاء الله. الدسمة. نعيد، راح نعيد اخر مرة. يلا. ايه؟ انت ما مسجل؟ ايه يلا كله بالجو حجي. كل احنا حصان وعصيره. كل احنا حصان وحصيره. إيه. كل احنا حصان وعصيره. حصان وحصيره. ايه. كل احنا حصان وعصيره. كل احنا حصان وحصيره. وعصيره. عصيره. على تحقيق عطب البطولة. على تحقيق عطب البطولة. صعب البطولة. يلا. فرصة البطولة. يلا. كل احنا شنو؟ كل احنا حصان وعصيره. يلا نعيد. كل احنا اصرار وعزيمة. كل احنا اصرار وعزيمة. اصرار وعزيمة. اصرار وعزيمة على تحقيق لقب البطولة، وان شاء الله نرفع الكره العراق، نرفع العلم العراقي بالبطولة. كل احنا اصرار وعزيمة. اصرار وعزيمة على تحقيق عصر البطولة. على تحقيق عصر البطولة. انت قاعد تقول كافي دوخني. كل احنا اصرار وعزيمة. كل احنا اصرار وعزيمة. ايه عافية على كيف. كل احنا اصرار وعزيمة على تحقيق لقب البطولة ورفع الراية العراقية، بس على كيفك. كل احنا على حصار. يلا ابدا. كل احنا حصار على اصرار وعزيمة على عصر البطولة. على عصر البطولة. قاعد انت قاعد غلط. لا قاعد. يلا هاي. عيد عيد. لا كل احنا يلا قول ان شاء الله نفوز بلقب. ان شاء الله ان شاء الله نفوز بهاي البطولة ونرفع راس العراق على المستوى. ان شاء الله نرفع ان شاء الله نفوز بهاي البطولة ونرفع الكاس العرب الاسلام على هدف العرب الاسلامية، وان شاء الله نحقق امنياتنا. عصب البطولة. عصب البطولة. الو الو هاي جاكات. الو الو الو. ان شاء الله نفوز بالبطولة. ان شاء الله نفوز بال. ان شاء الله نفوز بهاي البطولة ونحقق لقبها ونرفع الكاس، بس هيك. ان شاء الله نفوز بهاي البطولة ونحقق امنياتنا كل اللواعيب. نرفع الكاس العراقي بقطر. الله يوفقنا ان شاء الله. ونحصل. لا لا كابتن. سجاد ابراهيم عبد نادر، مشكور محمد داوود. حبيبي، يلا حبيبي. هاي المدرسة إن شاء الله كنت تحقق الأمنية في هاي المنتخب الوطني العراقي، وهي المدرسة مفيدة إلنا لحراس المرمى، وتماريننا حلوة، وكابتن ضياء وإبراهيم سالم وكابتن خضر وضياء جبار، كابتن نور قاعد يتعبون ويانا، طبعا قاعد يتعبون ويانا كلش، يعني تعب قوي، واحنا زينين وقاعد يعني قاعد نتعب حتى هم يتعبون ويانا، واحنا زينين، وقاعد في المدرسة يعني زينة في حراسة المرمى، يعني في نادي الشرطة، يعني هي يعني المدرسة حراس مرمى يعني زينة مضبوطة، وتماريننا حلوة، يعني حتى قاعد يتعاملون ويانا بأسلوب حلو، زينين هم. ابن عليك كان خفيف.